Vision. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ وياكم عبد الله من قناة Gamers Kingdom. هذا أول فيديو بالقناة وعندي بتنزيل Counter Strike. طبعا كلها يقول لي ها قديمة ومدري شنو، بس الجديد بيها انهم يعني ماكو داعي تنزلها اصلية من ال Steam وتخسر نفسك 20 دولار او 15 دولار. هنا هاي هم نفس، يعني ماكو فرق عنها بال Steam، بس شوية يعني مميزات شوية قليلة. هنا يعني تنزلها ببلاش، اما بال Steam ب 15 دولار. هذا الفرق الكبير بيناتهن كلش. طبعا راح احط لكم الرابط، هذا الرابط ان شاء الله راح احط لكم اياه بالوصف. نروح نفتح الجوجل، نكتب الرابط ونسوي له نسخ. هنا راح يطلع لنا الاعلانات. انتظر 5 ثواني. هواي ناس من عندكم ما يعرفون يعني شلون يتخطون هاي المرحلة، بس هي تطلع انتظر 5 ثواني ويطلع لنا هاي skip ad، ندوس عليها. هذا الموقع راح يطلع لك هيك الواجهة. طبعا هذا هو موقع خاص ب Counter Strike، تقدر تلعبه اونلاين بس بدون يعني بدون ما تشتريها، يعني ببلاش مجانية، بس تقدر تلعب بها اونلاين، يعني شبه اصلية. نزل شوية لي جوا، هاي طبعا هاي الواجهة. نزل شوية لي جوا، نعم، download links، عندنا direct download و torrent download. اذا عندك torrent تقدر تنزلها، تضغط عليها من ال torrent. اعتقد راح يفتحنا. طبعا ما نجربها من ال torrent، فانا قبل ننزلها direct. اي منه هنا هم تقدر تنزلها direct وهم تقدر تنزلها torrent. نزلت ال torrent، ما اريد. اذا ادوس على direct طبعا راح نقلك على موقع تنزيل. هنا راح يطلع لك يعني اسم الملف وش قد مساحته ومدري شنو. طبعا مساحته يعني صغيرة جدا. دوس على download now، انتظر 5 ثواني الى ان يخلص هذا وتنزل لنا مثل ما تلاحظون. طبعا انا عندي منزلها فماكو داعي. نروح نجي نفتح طلع لنا يعني هيجي قبل هاي بدون ملف مضغوط، او يجوز تنزل لك ملف مضغوط لانهم سووا اعدادات، يعني شو اسمه، تحديثات على الموقع، وصراحة بعد ما ادري قبل فترة نزلت. نضغط عليها، دوس next next. انا صار عندي اثنين، هو راح يتحمل شوي وراح يطلع لك finish، فانا راح ادوس cancel لان انا عندي وحده، يعني ما محتاجها. cancel خويي صديق، cancel. روح نرجع لكم ورا ما يخلص هذا التحميل واحاول اعالجه. رجعنا وياكم، طبعا حليت المشكلة، هو بس هاي اخر شي يحمل ودوس finish، يعني ما ياخذ وقت هواي، بس يعني بالاكثر دقيقة او خلي زايد الى عن دقيقة. هسه راح اشوفكم اللعبة، يعني داخل اللعبة. يعني رجعنا وياكم شباب، وهاي من داخل اللعبة مثل ما تلاحظون سيرفرات ال Steam هنا، وهنا new game يعني single player، وهنا find server. طبعا هذني هسه حيطلع سيرفرات كوم، سيرفرات 117 server. طبعا اول ما تفوتون على ال server راح ياخذ شوية وقت على ما يعني يكمل تحميل ال map وذني السوالف تعبانة مال مابات وهاي. طبعا هذا هنا ال favorite، تقدر تحطه انت بال favorite، يعني ال server اللي يعجبك تحطه بال favorite وال history. انا ما عندي، يعني ما لاعب شي، لانه من قبل شوي من نصبت اللعبة التسييف السابق راح. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو شباب، اتمنى الفيديو نال على رضاكم. لا تنسوا ال like، favorite، subscribe، ودعمكم الفيديو. في امان الله شباب.